حصة وبيصل مراد باشا مع كبارية الحكمدارية. دياكم عم تضوي ضوي. 4 جواري من الحراملة مو مبينين. اتركوني جوعانة هون ولا ترموني هيك رمية. خايفة. أنا كل الوقت مصمتك للي مثله. مين أنت؟ فين حنا؟ طب مش نقوم نروق دمنا بقى؟ ولك قوموا قوموا تحركوا، شوفوا وين أختكم، دوروا عليها بالشام وبكل قرية. نحن ما بدنا غير راحتك ورضاك يا باشا. هرب معي، هو أنا يعني أول جرية هعملها؟ حابة أكون معك وأنا بعمل لك يلي بدك إياه. نسيتي إنه نحن جواري؟ أنت ليكي حياتك. أنت صرت حياتي. معك أسبوع لتخبريني مين بدك تبيعي ومين بدك تخلي. حرملك على MBC 1. رمضان يجمعنا.